اليوم بداية العد التنازلي للانتخابات البرلمانية بمحافظات العراق من محافظة البصرة. شوفوا اليوم منو مرشحنا اللي راح ننتخبه وراح نراهن عليه. يا عليك ايش ما حكينا وما ننطيك بس اصوات، نحط ارواحنا لو ما ننطيك بس اصوات، نحط ارواحنا لو ردت بالصندوق. الشيخ مزاحم الكنعان التميمي قيادة وحكمه والكل تشهد له بهذا الشيء. ما بين الخسارة وفوز مو هين علينا اسمك اللي يتخلي، ومو انت تدور السلطة لا محشوم، انت الحاكم تحتاج للدولة، انت الحاكم تحتاج للدولة، انت الحاكم تحتاج للدولة. اليوم كل عشائر بني تميم حاضرة لمساندة الشيخ مزاحم الكنعان التميمي لخوض الانتخابات البرلمانية. كل التوفيق لجناب الشيخ مزاحم الكنعان التميمي.